انتهت فقرتنا الرياضية مشاهدينا. الآن جولة مع الفن والفنانين، وفيها مقابلة خاصة مع بلقيس فتحي صوت الخليج الصاعد. ابقوا معنا. استطاعت المطربة اليمنية بلقيس فتحي أن تحقق في الفترة الأخيرة نجاحا وشهرة كبيرين بين شرائح الجمهور الخليجي، حيث أن الأجواء الفنية التي ترعرعت فيها إضافة إلى صوتها الجميل منحها تذكرة العبور إلى عالم الفن وقلوب المعجبين. جديد المطربة اليمنية بلقيس نتابعه في سياق تقرير الزميلة عائشة الدوري. صوت الخليج الجديد لقب استحقته المغنية الصاعدة بلقيس فتحي ابنة المطرب والملحن اليمني الشهير أحمد فتحي بكل جدارة، حيث كان صوتها الشجي وسيلتها للتحليق سريعا بين نجوم عالم الفن. عدد الأصوات الخليجية النسائية يكاد يكون محدود جدا، والأصوات غير الخليجية النسائية دخلت على الأغنية الخليجية لندرة الأصوات النسائية الخليجية. الآن قد يتساءل المشاهد: طيب هي يمنية أم خليجية؟ فالإجابة هي: أنا يمنية الأصل طبعا وبكل فخر، إلا أنه أنا تربية الإمارات ومواليد دولة الإمارات ومن أم إماراتية، لذلك أنا تشبعت بالفن اليمني وتشبعت بالفن الخليجي، وأعد نفسي خليجية أيضا. يا ترى مقبول مني الاعتذار. المغنية اليمنية التي سطع نجمها مؤخرا تخطت بصوتها وحضورها اللافت حدود الخليج لتصل إلى كل الجمهور العربي وتظفر بلقب أفضل صوت نسائي لعام 2011. مسخرة كافة طاقاتي وإمكاناتي في سبيل أنه أنتشر بصورة تخلي الناس تقول أنه البنت هذه ما انتشرت لأنه ملابسها فخمة ولا كليباتها مبهرة. ما أبي هذا الكلام يقال عني في يوم. أبي الناس تقول بنت وضعت نفسها في مصاف النجوم الكبار مستقبلا، مش الآن، مستقبلا، وببساطة استطاعت أن تصل. العام الماضي كان بمثابة الانطلاقة الحقيقية لمسيرة بلقيس الفنية من خلال إدائها لأغنية ديوان الشعر مع الفنان الكبير أبو بكر سالم، تلتها بتسجيل أغنية غلا غلا وأغنية مسألة سهلة. يلي ذكرت الهجر وتحدد المهلة، لا ما تروم الهجر لو قلت لي راي الهجر، لا تحسب إنه مسألة سهلة. انهيت البكالوريوس وانهيت الماجستير في مجال التسويق الاستراتيجي. بالعكس يعني كان علي نفس ما تقولين ضوابط في البيت انه ما اطلع اغني الا بعد ما اخلص دراستي عشان اضمن لنفسي يعني مستقبل جيد. بعد ما خلصت فكرت انه جاء الان الوقت يعني حتى امتهن وكذا، لكن كنت اتحين الفرصه المناسبه لدخول الفن بطريقه يعني تضمن لي ان تكون يعني على قاعده ثابته، اساس قوي. حلم الغناء للسلام والقضايا الإنسانية، صوت المحبة والسلام الذي تؤمن به بلقيس من أجل صورة مشرقة عن بلدها والمنطقة. يا شيخ زايد